السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. L'équipe ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. طلعوا علينا كمال، طلع. السلام عليكم. طلعوا علينا كمال، طلع. بداو يطلعوا معنا خاوتنا. خاوتنا نحتاجكم كامل كامل هنا. خاوتنا نحتاجكم كامل كامل في le live هذا. رانا live في الانستغرام ورانا live في الفيسبوك. اليوم عندنا يكونوا زوج فائزين خاوتي. عندنا مسابقة اللي الاولى على الفيسبوك، ال deuxième على الانستغرام، راهم في وقت واحد فريد. خاوتي بارطاجيونا خاوتنا le live هذا maximum. رحيم الله يجازيك خويا العزيز، حابة نربح، تبعي معنا برك ان شاء الله تربحي، ان شاء الله تكوني من الفائزين. خاوتنا بارطاجيونا le live هذا maximum. خاوتي الجماعة اللي راهم في الانستغرام، هام خاوتنا اللي راهم معنا في الانستغرام ثاني، رانا live مباشرة على الانستغرام. راح يكون معنا اليوم ان شاء الله زوج فائزين. عمو كمال قالوا لك نعم الناس خويا العزيز، ها يطلع عليكم كمال، راهو يحييكم تحيات 58 ولاية. قادر معاهم كمال. اليوم راه عندنا زوج فائزين، اليوم راه عندنا ان شاء الله زوج فائزين. مسابقة خفيفة ظريفة، راه يكون عندنا فائز على الفيسبوك، وراح يكون عندنا فائز على الانستغرام. ال partage خاوتي، بارطاجيونا خاوتنا le live هذا maximum. خاوتنا اللي راهم في الانستغرام ثاني كيف كيف. الشروط هي سهلة مالا سهلة، ما فيها حتى حاجة. نعطيكم سؤال تعطيونا الجواب، سؤال تعطيونا الجواب. أول إجابة صحيحة مبروك عليه، أول إجابة صحيحة مبروك عليه. خويا نربح إن شاء الله، إن شاء الله خويا تربح إن شاء الله. ربي يحفظك خويا العزيز، بالتوفيق للجميع إن شاء الله. بارك الله وسدد خطاك، آمين يا رب. بلوتوث طفي الويفي برك، voilà puisque راهو يتكوب ب 3G. خاوتنا شروط راهي سهلة مالا. الرحمن يا رحيم بحق الاطفال، رزقنا الغيث، اللهم امين، اللهم ارزقنا الغيث يا رب العالمين ان شاء الله يا رب العالمين. خاوتي معليش راح نطلب منكم حاجة برك، اكتبوا لي منين راكم تتابعوا فينا، منين راكم تتابعوا فينا خاوتي. اكتبوا لنا الولايات خاوتي منين راكم تتابعوا فينا. حاب نشوف الصفحة تاعي منين راهم يتابعوا فيها. شلغومه مرحبا بك خويا العزيز، مرحبا ناس ميلا العلمه خويا من كارتي الواد خويا exact. تونس الخضراء، تحياتنا خويا تونس، ناس تونس مرحبا بكم. وعليكم السلام. تاجنانت، وهرن، تيسمسيلت، قسنطينة، واد سوف، ميلا، من العلمة جارك، مرحبا بك خويا الغالي. عنابة يا بابا، قلمة، عنابة مناعة عابدة، عين تغروت، سطيف، ناس سطيف تحياتنا طيبون. سطيف سطيف، ناس سطيف نحتاجكم بقوة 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 في le live هذا خاوتي. العلمة جارك مرحبا خاوتي. جيجل، قسنطينة، جيجل، فرجيوة، Alger، افلو، غردايا، ناس غردايا خاوتنا اليوم déjà ربح معنا واحد. جانا اليوم واحد من غردايا exact، جانا من غردايا ربح معنا Galaxy M32 بالبركة عليه. جا اليوم سلمناه له من مدينة غردايا. ناس عنابه، طنجه، الحشامه، دامشه، العلمه، سيله، الزينة، فرجيوه. يا عزيز، لا يا حليش يا عزيز. بارطاجيونا خاوتي le live هذا maximum. ناس تيميمون، سطيف، ال live يتقطع. شوف ترى خويا العزيز هكذا normalement دوك يتريقل. تربح صاحبي، oui تستاهل، تستاهل خويا العزيز، تستاهل. اللي يخدموا لنا يشاركوا. اه. اللي يخدموا لنا يشاركوا. يشاركوا خويا العزيز، bien sûr، الناس كل تشارك. الحشامه حبيبي، ربي يحفظكم خاوتي طيبون. الصوت ما كانش خاوتي، هكذا كم تشوفوا في الصوت، هكذا راكم تسمعوا فينا. المدية البرج بير العرش. خاوتنا قولوا لي برك هكذا راكم تسمعوا فيا، كاينين اللي قال لك الصوت راح. تحية من وتسوف الناس لندن فون، الله يجازيك خويا العزيز. خاوتنا الصوت برك، اللي راهم يتابعوا فينا على الانستغرام برك confirmer لي الصوت برك راهو مليح. الصوت قال لك الصوت راح، دقيقة برك خاوتي. خاوتنا اللي راهم يتابعوا فينا على الانستغرام راكم تسمعوا فيا très bien. دقيقة برك خاوتي اللي راهم يتبعوا فينا على الانستغرام قال لك الصوت راح، دوك نعاود لكم ال live، ريحوا معايا. 71 51. احكم احكم عليا العبد، اعطيكم عليه. السلام عليكم brother، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم. iPhone X brother، صباح الخير عليكم. 54. partage خاوتي، partage le live هذا maximum، الله يجازيكم بارطاجيونا le live هذا. ما عندكش 50. انستغرام راح الصوت، راني عاود خاوتي انستغرام، راني عاود فيه الصوت، راني عاود le live à zéro. عاودوا طلعوا معنا خاوتنا برك باش نبداو المسابقة، الله يجازيكم. عاودوا طلعوا معنا، بداو خاوتنا يطلعوا معنا في الانستغرام. صح نبدا لكم خاوتنا واش جبنا اليوم. بسم الله، دقيقة سامحني تشوف خويا. صح بسم الله خاوتنا، عندنا اليوم الساعة هذه HW 8 Ultra Max، HW Ultra Max. الصوت ما كانش. الصوت ما كانش، اصبر تشوف. الصوت مشكل في الانستغرام، الصوت مازال ما كانش. دقيقة خاوتي دوك نعاود بتليفون واحد اخر طول، دقيقة. خلي هذا الفيسبوك راكم تشوف. دقيقة دقيقة خاوتي، دقيقة خاوتي اللي راه معنا في الانستغرام، دقيقة برك، دقيقة دقيقة دوك نريقليو ال problème هذا. عبد الله. نعم نعم، شنو تفضل، شنو شوفوا شوفوا، هاو ايوب ريقل ريقل معاه، ايوب ريقل، اي خليه يريقل معاه، هاو ايوب تما، اي هاو كي دقيقة برك خاوتي اللي راهم يتبعوا فينا على الانستغرام، دقيقة واحدة دوك نعاود نطلق لكم live على الانستغرام، دقيقة برك. عاودنا redémarrينا تليفون. واش فاتح؟ عبد الله دير راه هذاك 15 et demi 256 اللي مسميه 8 ونص فيه 9 خسره شوية في l'avant. عطيك شوف فاتح عبد الله. X 8 Ultra، روح مني وك يعطيك، اعطيه حبه X 8 Ultra، X 8 Ultra هذه خير هذه. هذه خير، اعطي له حبه هذه. كيف يقول سليم؟ ايه orange، orange برك، normalement orange برك. يا ربي يا حنين يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي répondez لي برك، est-ce que راكم تسمعوا فيا ولا لا؟ لا خاوتنا هكذا راكم تسمعوا فيا ولا لا؟ لا هكذا راكم تسمعوا فينا خاوتنا. جماعة اللي راهم في الانستغرام répondez لي برك الله يجازيكم باش نبداو السؤال تاعنا. او مليح الصوت، هيا d'accord بارك الله فيك. اي صح خاوتنا نبداو بسم الله. عندنا خاوتنا الساعة هذه HW 8 Ultra Max، هاي لكم خاوتي العزاز. هذه X 8 H كنا HW 8 Ultra Max، ساعة اسطورية ما شاء الله، ساعة قوة ما شاء الله خاوتنا. افتح لي شوف حبة العبد، افتح لي حبة العبد، افتح صاحبي افتح. صح نبداو لكم على الساعة قبل تشوفوها. الساعة خاوتي قوة ما شاء الله خاوتنا، هذه قوة في écran تاعها قوي ما شاء الله، ال batterie تاعها خاوتنا ما شاء الله، مش ساعة اللي تعييك، مش ساعة اللي تعييك ودورة و chargée. اش بتشوف صاحبي؟ شعلها تشوف. شعلها تشوف العبد. نحي نحي نيلو شعل نحي. فيها 49 ملم. قطع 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 نيلو، قطع برك العبد قطع. هذاك او طلب هذاك شحال خويا العزيز؟ 60 هذاك 350. هذاك اوب وهذاك ها. هاي لكم. Hello everybody، welcome to London Phone. خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها عندها écran خطير ما شاء الله. اسمح لي تشوف، هز هز شوف العبد هز. ال bracelet تاعها ها هو، هاو ليكم كيما راكم تشوفوا. دور لي تشوف l'arrière العبد، دور لي تشوف l'arrière، شوفوا الساعة مليح خاوتنا كيما راكم تشوف فيها. هذه ال bracelet تاعها هذا كرشي كيما l'original، مش يتحط برك bracelet هذا باش يكون فيها الفرق. هاكم كيما راكم تشوفوا. دور شوف écran تاعها، écran فيها 49 ملم، فيها بزاف les thèmes، qualité قوة، ال batterie تاعها ما شاء الله خاوتي. D'accord ركب ركب العاب. Voilà عاود قلبتها العكس. Voilà هاي ليكم كيما راكم تشوفوا. ركب العابد. ساعة خاوتنا قوة العبد الله يبارك يدك ما شاء الله اخويا. تاع marteau، تاع دبزه اخويا، تاع marteau، تاع ال marteau خويا العزيز. والله قريب ما تركبش يا خويا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. السؤال رانا مازلنا ما طرحناش يا خاوتي. Voilà دور تشوف هذه من العب، دور هنا هذا عاود شوف اقلب الساعة نوض عليها ودور باك تشوف les thèmes تاعها. ها فيها بزاف خاوتي les thèmes كيما راكم تشوفوا. Voilà، ما شاء الله خوتنا، ساعة قوة ما شاء الله. صح خوتنا، نبداو. هاي ليكم خاوتي الساعة، هاي la boîte تاعها كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم، بسم الله نبداو خاوتي. اعطيونا شكون اللي يجيب لنا le prix تاعها exact، يجيب le prix تاعها exact بالبركة عليه. هاي بسم الله. هذه الساعة ما كاينه حتى إجابة صحيحة على الانستغرام. خاوتنا اللي راهم في الانستغرام، يلا الحور العين، الله غير بصحتك، دير لها تشوف capture، صور العبد الحور العين. Voilà الحور العين بصحتك. مزلنا على الانستغرام، مزلنا على الانستغرام، مزلنا على الانستغرام، مزالت إجابة على الانستغرام، إجابة مازالت صحيحة غير موجودة على الانستغرام. الإجابة الصحيحة غير موجودة على الانستغرام. ها يا خاوتنا، إجابة صحيحة غير موجودة على الانستغرام. الفيسبوك c'est bon بصحتهم. ها؟ ليش بايت فرغان؟ ها خويا سلعة qualité كيما راهي تشوف فيها خويا العزيز. السلعة qualité كيما راك تشوف فيها خويا العزيز. سؤال خويا اللي يعطينا ال prix exact بصحته. ادخل الانستغرام خويا العزيز، انستغرام، الفيسبوك c'est bon، الفيسبوك c'est bon. والله ما يعطي على الانستغرام. يعرفني. Voilà هشام خويا، هشام قانون، هشام قانون خويا العزيز، بالبركة عليك حبيبي. هشام قانون هو الفائز معنا على الانستغرام. قال لك كانون مش قانون. كانون ولا قانون، المهم انا هشام قانون. هاي قانون خويا، قانون. هشام رانا قلبنا قانون خويا العزيز. قانون ومن العلماء من بوكوبين هذا خويا، بالبركة عليه. المهم ربح، صحيت صحته خويا العزيز هشام. وعندنا الحور العين في الحور العين في la page تاع الفيسبوك. بصحتكم خاوتي، وكل يوم خاوتنا تابعوا la page، بالبركة عليكم خاوتي، ومرحبا بكم خاوتنا. Toujours محلات لندن فول العلمة، هذو راهم ربحوا معنا زوج كادوات، عندهم les kits man Bluetooth، غدا ان شاء الله يقدروا يجيو يريكيبيريهم من المحل. مرحبا بكم خاوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العبده.